طبعا في دعوة كمان أثارت ردود فعل كبيرة من الدكتور سمير غطاس مدير منتدى الشرق الأوسط للدراسات. الدعوة كانت بتهجير أبناء وأهالي سيناء. طبعا في ناس كتير جدا يعني جات لها حالة غضب، وبالتحديد من أهالينا في سيناء بعد هذه المطالبة بتهجيرهم قبل عدد من المثقفين والخبراء الاستراتيجيين والمحللين السياسيين، اللي منهم كمان الكاتب الصحفي جهاد الخازن، الأستاذ سليمان جودة، الأستاذة هدى عبد الناصر، وكان أخيرا دكتور سمير غطاس. معنا دكتور حسام الرفاعي نقيب الصيادلة بشمال سيناء. أهلا بحضرتك يا دكتور. أهلا بيك يا أستاذ. أهلا بيك. مثل هذه الدعوات يعني ايه هي صداها في سيناء وكيف يستقبلها اهالينا في سيناء؟ هو طبعا الدعاوى دي دعاوى مغرضه، واحنا بنقول انه في التوقيت ده بالذات انه في ظل الاحداث اللي موجوده في سيناء وبسبب فراغ سيناء وعزلتها واللي ادت الى احتلالها عده مرات، وكان في دعوات قبل كده لانه ضروره تعمير سيناء وملئها بالبشر، وحصل اللي حصل والكلام ده اللي موجود. احنا شايفين ان في بعض الدعوات من بعض الاخوه ومنهم احمد موسى وجهاد الخازن بالدعوه لاخلاء سيناء، وده موضوع في منتهى الخطوره، لانه في التوقيت ده بالذات وفي الاحداث دي بالذات انت ده سبب اللي بيحصل هو الفراغ السكاني اللي موجود في سيناء. فكون ان انت دلوقتي بتصلبي او بتطلع نغمه، والنغمه دي متكرره وللاسف الشديد متصاعده بضروره اخلاء سيناء وتهجير ابناء سيناء من مكانهم، دي دعوه للتفريط في سيناء. يعني احنا حتى في على صفحات التواصل الاجتماعي حضرتك هتشوفي انه الناس بتقول يا جماعه ده كده بيع سيناء. يعني الدعوه دي للتفريط في سيناء وبيعها. بيعها لمين محدش عارف، ده بيشتغل لصالح مين الكلام ده؟ هو ما فيش الا المستفيد الاول من كل الكلام ده هو اسرائيل. يعني حاجه ان الدعوات دي بتبث الفتنه ما بين ابناء سيناء وابناء القوات المسلحه والشرطه اللي بيخوضوا حرب ضد الارهاب دلوقتي. التساؤل اللي كلنا بنتساله في سيناء، الناس دي ازاي متسابه انها تعلن الكلام ده وتشكك في ابناء سيناء؟ طبعا هو برضو علشان ما نفترضش سوء النيه في اي جهه او في اي راي بيقال فيما يخص سيناء، بنفترض دايما انه كل واحد من وجهه نظره بيشوف ان ده الاصلح لاهالي سيناء والاصلح لمصر، وبيبقى في وجهه نظر يعني مغايره زي وجهه نظر حضرتك اللي شايف ان ده يضر. معلش دي مش وجهات نظر يا فندم. لا دي مش وجهات نظر، ده تعمد. ده يعني ايه اخلاء سيناء؟ يعني ايه اخلاء سيناء؟ والكل يعلم ان سيناء مستهدفه، ان قصه اسرائيل الكبرى من النيل للفرات العبور منها من سيناء، واحنا بنطالب بتنميه سيناء، وهناك مشروع قومي للاسف الشديد تراجع على ان يبقى في 3.2 مليون مواطن عشان يبقوا محاط الصد الطبيعي لاي فكر في غزو سيناء والوصول الى النيل. اجي في التوقيت ده واطالب باخلاء سيناء. يعني يمكن في ناس طلبت يعني للاسف الشديد ان جهاد الخازن كان ارحم شويه، طالب ان تطلعوا ابناء سيناء على ما تخلصوا على الارهاب ويرجعوا تاني. اما في ناس ثانيه طلبت بضرب ابناء سيناء بالنبالم وحرق ابناء سيناء. محدش طبعا محدش يقدر يقول الكلام ده، كلام اصلا غير منطقي. مش محدش اتقال. طيب طمني طيب على اهالينا في سيناء، يعني فرصه بنكلم حضرتك، طمنا على الاوضاع هناك ايه؟ الاوضاع ان شاء الله هتكون بخير، ومصر هتنتصر وسيناء هتفضل مصريه رغم كل الدعوات دي، واحنا بنقول ان الارهاب اللي موجود ده موجود على ارض سيناء وله اسبابه، وعاوزين نقعد ونقول ايه اسبابه ونشرح. لكن الدعوه في التوقيت ده الى اخلاء سيناء وتهجير ابنائها في منتهى الخطوره. واحنا سؤال بنساله في سيناء بنوجهه للنداء للسيد رئيس الجمهوريه والمسؤولين، ازاي انتوا سايبين الناس دي في ظل الاحداث دي تقول الكلام ده؟ ده موضوع في منتهى الخطوره، وطبعا كله مستاء في سيناء، لانه سيناء اللي اتروت بدماء الشهداء وابنائها واسترديناها عده مرات، النهارده الناس بتطالب باخلاعها. يعني كلام في منتهى الخطوره ولا يحمل معنيين. يعني محدش يقدر ينكر سيناء جزء غالي من مصر، وكل اهالي سيناء الحقيقه ابطال، وباعتراف الجيش بان هم ليهم فضل كبير جدا احنا اللي بنقوله انه الحرب على الارهاب هناك. الجيش بيتكلم عن تعاون ابناء سيناء مع القوات المسلحه، ورئيس الجمهوريه بيعلن الكلام ده، ويطلع بعض المحللين للاسف الشديد وبعض الناس ويقول لك ان يشكك حتى في الكلام ده، وان ابناء سيناء خونه، وان ابناء الكلام ده بدا يتقال بصوت عالي وفي منتهى الخطوره. يعني
محدش يقدر يقول كده، وفرصه اني بكلم حضرتك واقول لك رمضان كريم وكل سنه وكل اهالينا في سينا بالف خير يا رب. ودايما سينا، انا بقول لك كل سينا هتفضل مصريه. واحنا وان كان اللي حد عاوز يبيعها احنا هنشتريها كلنا، الشعب المصري هنشتري سينا بدماغنا. محدش يقدر يبيع سينا لانه المصريين كلهم دفعوا دم كتير قوي عشان نرجع تهجير ابنائها. يا استاذه، الدعوه لاخلاء سينا وتهجير ابنائها هو اول الطريق للتفريط فيها. ده احنا بدل ما نقول ان احنا ننميها ونزرعها بالبشر ونعيد فكره المشروع القومي اللي بيستهدف 3.4 مليون مواطن انهم يبقوا في سينا، وللاسف في الشديد في تراجع كبير جدا في الموضوع ده، نطالب باخلاءها. بشكر حضرتك دكتور حسام الرفاعي، نقيب الصيادله في شمال